السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيانين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد ديالي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم جيت نشارك معكم الطريقة ديالي في الطعام أو كسكسو، كيجي زوين بالفول، كيجي خطير الصراحة. هنا انا الطعام ديالي غادي نديرو بالدجاج. هنا غادي ندير الدجاج في الكوكوط، وهنا عندي البصله غادي نقطعها شرائح طويلة. هنا عندي الزيت الرومية، غادي ندير شوية ملح، نص مغرفه تاع البزار، عندي مغرفه تاع السكينجبير ومغرفه تاع الخرقوم، نص مغرفه تاع القرفه. هنا غادي نديرهم فوق البوطه نقليهم مزيان مزيان. هنا عندي واحد المطيشه محكوكه، وغادي نخلي الدجاج ديالي والبصله يتقلاو لي مليح مليح. هنا عندي خيزو غادي نقشرو. انا هنايا في الطعام ديالي غادي ندير خيزو واللفت المرة والقرعه والفول. هنا كما كتشاهدوا انا عندي الفول هنا بقشورو وديال الحبة. هنايا من بعد ما تقلات لي الكوكوط ديالي غادي نروي بالماء سخون، وهنايا غادي نزيد الخضرة ديالي. عندي هنا الفول، عندي الخيزو واللفت. هنا من بعد ما طابت لي الخضرة ديالي زدت هنا ربطه تاع القزبر ومعدنوس والقرعه. هنا عندي واحد الطامة تاع زعفران. غادي نصايب معكم كسكسو. هنايا عندي الملح وهنا الزيت، وغادي نبسبس الطعام ديالي مليح. بعد ما دخلت الزيت والملح في الطعام ديالي، هنا غادي نزيد عليها الماء سخون كما كتشاهدوا في الفيديو. غادي نزيد على الطعام ديالي الماء سخون. هنا من بعد ما نشفلي غادي نحل الكسكسو ديالي، نحلو. هنا غادي نديرو في الكسكاس ديالي وغادي نديرو يفور الفوره الاولى. هنا من بعد ما فار لي ما درتو في كسكاس فار الفوره الاولى، غادي نديرو هنايا. هنا المرة الزوجة غادي نزيد عليه الماء سخون كما كتشاهدوا، نزيد شوية ماء سخون ونخليه يتشرب. من بعد ما تشرب لي غادي نحلو ونديرو في الكسكاس ديالي يفور. هنا من بعد ما فار لي غادي نزيد عليه واحد الكاس، نص كاس ديال الماء بارد، ونزيد نخليه ينشف. من ينشف نديرو في الكسكاس الفوره الثالثة نخليه يفور. صراحة هاد الطريقة كيجي زوين، يجي واعر، ما يجيش معجن ويجي زوين. هنا من بعد ما نشف ليه الطعام ديالي غادي نحلو ونديرو يفور الفوره الثالثة. هنا صافي الطعام ديالي كملت له الفورات، درت له 3 تاع التفويرات. صراحة جا زوين، ما جاش معجن، جا حبه حبه وجا زوين. صافي من وجد لي الطعام ولا صوص، غادي هنايا غادي نجيب الطبسي ديالي ونسقي الطعام ديالي. صراحة جا زوين بزاف بزاف، جا بنين واحد البنه، جا خطير. هنا صافي هذه هي النتيجة تاع الطعام ديالي، جا على هذا الشكل. صراحة الطعام بالفول انا بعدا من عشاقه، وضروري يكون عندنا كل جمعه الطعام، ومن يكون وقت الفول كنبقاو نستخدموا الفول. ملي عجبو الفيديو ديالي ما تنساوش خليو لي واحد j'aime و commentaire، واللي ما مابونيش معايا يتابونا، وشكرا لكم بزاف بزاف.